السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الفونكسيون ريال دو اون فاريابل ريال على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو ماروك. هاد الحصة هادي إن شاء الله غادي نشوفوا فيها ليميت دو اون فونكسيون. الوغ هادي الحصة رقم 3 اللي ما جاش الحصة الأولى والجوجة يمشي يشوفهم باش يضبط معنا المسائل ديالنا مزيان. في هاد الحصة غادي نشوفوا ليميت دو اون فونكسيون، يعني الديفينيسيون ديالهم الترميز ديالهم مزيان رياضيا. الوغ نقراو لا ديفينيسيون ديالنا سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور اي، حيت كنقولوا اي يعني الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ديالنا اف. هادشي راه شرحناه في الحصص الفايتين، كنا كنرمزوا لاي باكس، دونك هذاك راه مجال كترمزلو باي رمز ا بي اي اكسيتيرا. طون فيغ ار لان حنا قلنا خدامين في ار مزيان مزيان. الوغ دابا غنقراو الديفينيسيون ديالنا. اون ا ديت كو اف ادمي اون ليميت ال اون اكس زيرو سي سولمون سي لا ليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طون فيغ اكس زيرو فانها كتساوي لنا ال. الوغ هادشي شفناه في السنوات الفايته، قلنا ان باش نقولوا ان اف ادمي اون ليميت ال اون اكس زيرو، هذا كيعني ان الليميت ديال اكس طون فيغ اكس زيرو ديال اف دو اكس اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ال. باش يساوي لنا ال، الا كان كيساوي لنا ال يعني انه واحد جوج حاجات ضروريين يكونوا. يعني ان الا حسبنا الليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طون فيغ الاف دو صفر بلوس كتساوي لنا ال، وبالنسبه لليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طون فيغ اكس زيرو او موان خاصها تساوي لنا حتى هي لا ميم ال. صافي، عاد كنقولوا ان الليميت ديال اف دو اكس حيث اكس زيرو كتساوي فانها كتساوي لنا ال، يعني انها من اليمين ومن اليسار، يعني ان اكس تقترب من اليمين وكتقترب لنا من اليسار، وكتحقق لنا ان الليميت ديالها كيساوي لنا ال. هادشي خاصك تكون ضابطو، هادشي اللي شفناه في السنوات الفايته. اجي دابا نحاولوا ان هاد التعبير هذا نكتبوه على شكل كتابه رياضيه. يلا حل معايا ضماط وبشويه عليك راه غادي تفهم. انا رسمو الرسم ديالنا باش نسهلو علينا الشرح مزيان. الوغ هذا لاكس اكس وهذا لاكس ايكغيك، يعني اف دو اكس مزيان. الوغ غنفترضوا ان لا فونكسيون ديالنا اكزومبل دايره بحال هكا مزيان. الوغ نفترضوا ان اكس هذه هي اكس زيرو، يعني الوغ حيت نديرو لها تقريبا الاسقاط تجي اكزومبل هنايا. هذه هي اف دو اكس زيرو، حيت كنقولوا اف دو اكس زيرو هي ال الايماج ديالها ال، حيت راه تقريبا حيت كنحسبوا الايماج ديال اف دو اكس راه تقريبا راه هي لا ليميت. غير شي مره حيت كنحسبوا الايماج ما كتخرج لناش، كيخرج لنا فورم انديتيرميني. الا بقيتو عاقلين خاصنا نديرو لي ميثود اكسيتيرا مزيان مزيان. الوغ هذه هي ال. الوغ اول حاجه غادي نخدمو حنايا بهاد دو ديفينيسيون. اشنو عندنا اول حاجه؟ حيت كنقولوا اكس طون فيغ اكس زيرو، هذا كيعني جوج حوايج. فاش في الحاله ديال اف ادمي اون ليميت ال اون اكس زيرو، يعني كتقبل لنا ليميت، يعني ان اكس فانها طون فيغ اكس زيرو بلس و اكس طون فيغ اكس زيرو موان، يعني كتقترب لنا من اليمين ومن اليسار مزيان. دونك هنا غادي نفترضوا حنا اون سوبوزون واحد دلتا، هاد الدلتا هذا واحد العدد ان نومبر صغير بزاف وخاصو يكون بوزيتيف، اكزومبل 0.0001. صافي، المهم انه القيمه ديالو صغيره بزاف وانه بوزيتيف. علاش اختارينا؟ لان باش نحددوا الاقتراب، يعني نقولوا اكزومبل هاد المسافه هاد المسافه صغيره هي دلتا مزيان، وهاد المسافه من الجهه الاخرى هي دلتا، لان حنايا اشنو غادي نقتربوا من اليمين ومن اليسار مزيان هاكاك. دونك حيت انا غادي نكتب لك اكس تقترب الاكس زيرو، يعني انها طون فيغ اكس زيرو. واش كيعني هذا؟ كيعني ان القيمه المطلقه نتاع اكس ناقص اكس زيرو صغيره بزاف،
لانها كتقترب ليها صغيره بزاف. وعلاش درنا لو فالو ابسولي؟ لانها كتقترب ليها من اليمين ومن اليسار، داكشي علاش درنا لو فالو ابسولي، والقيمه ديالها صغيره. وهاد الدلتا هادي اللي افترضناها شنو قلنا واحد القيمه صغيره بزاف 0.0. دونك هادي مالها كبيره عليها دلتا. علاش درنا هكا؟ باش نقولوا ان هاد المسافه ما بين اكس وما بين اكس زيرو صغيره بزاف، يعني انها كتقترب اكس، كتقترب لنا الاكس زيرو. مزيان، فهاد البارتي فهمتوها. الوغ نكملوا. دونك هذه نقدروا نكتبوا على شكل كتابه، نقدروا نشروها اكسيتيرا. دونك الى حيدنا لو فالو ابسولي تعطينا اكس ناقص اكس زيرو، الوغ محصور ما بين دلتا و موان دلتا. ياك متفق معايا؟ هادي نجيبوها لهنا وهادي نجيبوها لهنا، يعني تعطينا اكس محصوره ما بين دلتا بلس اكس زيرو. وهنايا الى جبنا هذا لهنا تعطينا الى جبنا هذا تعطينا بلس، يعني اكس زيرو موان دلتا. مزيان، سي تري بيان. الوغ دونك انا حيت نجي نقول لك شكون هي هاد المسافه هاد المسافه شكون هي، يعني من صفر لهادي شكون هي هاد المسافه هي اكس، هي اكس بلس دلتا، هي اكس، ها اكس زيرو، اكس زيرو، ها هي اكس زيرو بلس هاد القيمه الصغيره شكون هي دلتا، يعني هادي هي اكس زيرو بلس دلتا. لا ميم شوز، هادي من هنا لاكس ونقصنا منها واحد دلتا، دونك هادي هي المسافه اكس زيرو موان دلتا، نقصنا منها دلتا، ها هي اكس زيرو موان دلتا. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي. نكملوا. الوغ غندير انايا الاسقاط ديال هاد المسافه هادي، غنديرو الاسقاط على لا فونكسيون ديالنا، الفونكسيون ديالنا ها هي. دونك غتعطينا هنايا، وهادي لا ميم شوز غتعطينا هادي. مزيان. الى لاحظتي شوف معايا، كل ما اقتربنا، كل ما اكس اقتربات لاكس زيرو، يعني اكس طونفير اكس زيرو اقتربات يعني جات بحال اكزومبل هنايا بشي كولور اخر، فان لا فونكسيون ديالنا كتقترب لاش؟ فان الفونكسيون ديالنا كتقترب ال. ها نتايا الا جينا اقتربنا بحال هكا كما كتلاحظ ان الفونكسيون ديالنا هي كتقترب ال. ها هي كل ما اقتربنا، كل ما كنا كنقتربوا، كل ما اف كيقترب لنا ال. يعني هذه كل ما اكس طونفير اكس زيرو فان اف دو اكس كتقترب لنا حتى هي ال. مزيان. وإلا كانت اف دو اكس كتقترب لنا ال، هذا كيعني ان لو فالو ابسولي ديال اف دو اكس ناقص ال هو واحد القيمه صغيره بزاف. واش نديرو دلتا؟ لا، دلتا معرفه فاش في هاد لاكس ديال اكس. خاصنا نديرو واحد العنصر اخر هو واحد الابسيلون. غادي نفترضوا حنايا عندنا واحد الابسيلون هو هذا، هذه هي المسافه من هنا لهنا، نفترضوا انها ابسيلون. وهاد المسافه من هنا لهنايا غنفترضوها هي الابسيلون، حيث ان الابسيلون واحد العدد صغير ولكن بوزيتيف. مزيان. دونك بما ان هو ابسيلون هو واحد النومبر صغير بزاف و بوزيتيف، دونك غنديرو ان هذا صغير عليه. سي بيان انه صغير عليه. وحتى هو نقدروا اننا نكتبو على الشكل الاتي، ان اف دو اكس الى نشرنا هذه شنو تعطينا؟ اف دو اكس هذه ابسيلون بلس ال، وهنايا شنو تعطينا؟ تعطينا موان ابسيلون، يعني ال موان ابسيلون. سي تري بيان. هادشي اللي شرحناه كامل نحاول نكتبوه في جمله بسيطه. تبع معايا اشنو قلنا ان بور توت كيما كانت هاد ليبسيلون هادي المهم انها تكون بوزيتيف وتكون صغيره بزاف، صافي. الوغ يعني انها بوزيتيف. الا كانت كبيره ولا شي حاجه تحقق لنا الكونديسيون، راه تحقق. الوغ تبع معايا، حيث ان شنو افترضنا جوج حوايج. افترضنا ابسيلون، دونك فانه يوجد اكزيست واحد دلتا، اكزيست يوجد واحد دلتا مالها موجبه حتى هي. مزيان. الوغ بور توت دائما بور توت واحد اكس، هاد اكس هادي اللي كتقترب خاصها تكون فاش؟ في المجال، في الديفينيسيون مجموعه التعريف اكس كتنتمي لنا لمجموعه التعريف اي، ضروري اكس كتنتمي لنا لمجموعه التعريف اي. ولا كنقولوا شي مره ان لا فونكسيون اكس كتنتمي لفوازيناج دو اكس زيرو.
كتنتمي للفوازيناج دو اكس زيرو. غنشرحو هادشي من بعد، يعني نسالي الديفينيسيون ونشرحو. الوغ قلنا اكس كتنتمي لنا لاي، مزيان، حيث اش، حيث ان لو فالور ابسولي ديال اكس ناقص اكس زيرو اصغر من دلتا. الا كان لو فالور ابسولي شنو هذا كيأدي ان، ياك هادشي شرحنا، الا كان لو فالور ابسولي القيمه ديال هادي صغيره، كل ما كانت القيمه ديال هادي صغيره كل ما كان لا فونكسيون اف كي كونتون فيغ اش ال، فونكسيون تون فيغ ال. وهادشي كيعني ان الا كانت تحققت لنا هادي، هذا كيابليك ان غتحقق لنا هاد القضيه هادي ديال اف دو اكس ناقص ال اصغر من ابسلون. وهذا هو الديفينيسيون ديالنا صافي. دونك هذا ها هو الديفينيسيون ديالنا. الوغ مزيان. الوغ كاين ديفينيسيون اخر، شكون هو؟ بلاص هادي كيحط لك انه على حسب الكور ديال البروف ديالكم بور توت واحد الابسيلون بوزيتيف il existe دلتا بوزيتيف. اشنو كيحط لك هنايا؟ كيقول لك انه بور توت اكس لاش كتنتمي لنا، هو ما كيحددلكش المجال اي كامل، لا، هو كيقول لك ان اكس كتنتمي للمجال اللي فوازيناج اكس زيرو. الا بغينا نحددو حنايا الفوازيناج، عطينا شي كولور، شوفوا شي كولور اخر، نديرو غير الزرق. الوغ شكون هو الفوازيناج هو هاد المجال كامل، هذا اللي بالزرق، هذا هو فوازيناج دو اكس زيرو. هذا ايبسيلون، هذا حيت زدنا ايبسيلون قسنا ايبسيلون زائد داك ديجا صغير بزاف، هذاك هو فوازيناج اكس زيرو، يعني كيقترب لنا من اكس زيرو. مزيان، هو حيت تسمى فوازيناج دو اكس زيرو هو واحد المجال، ها هو مجال صغير، يعني داك اي صغرو هو بزاف، هو حددو غير في هذا المجال. مزيان، يعني اكس ما شنو كينتمي لنا، لاش كينتمي لنا الفوازيناج كنرمزو له في دو اكس زيرو، هو مجال هاد في دو اكس زيرو هو هذا اللي بالزرق. مزيان، حيث ان كيتحقق لنا من اكس ناقص اكس زيرو نفس الشرح صافي، لان تقدر تلقاه في البوليكوبي ديالك بحال هاد الديفينيسيون. دونك راه عادي. مزيان، حيت قلنا ان الفوازيناج هو هذا اللي بالزرق، يعني هاد المجال هذا. مزيان، ولا كيقولك ان لا فونكسيون اف définie dans un voisinage de x0. صافي، un voisinage défini en voisinage de x0. C'est très bien. Alors هادشي فيما يخص لا ديفينيسيون الاول. نتمنى انكم فهمتوا. الا فهمتوا الديفينيسيون الاول دونك الشاوج وداكشي الاخر راه تفهموا، راه شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ نمحي ونشرحوا الديفينيسيون الثاني. الوغ الديفينيسيون الثاني اش كيقولك؟ كيقولك الا حسبتي لا ليميت ديال اف دو اكس حيث اكس طون فيغ اكس زيرو ولقيتيها كتساوي لنا بلوس لانفيني، يعني اش؟ يعني الفونكسيون ديالنا ماشيه لبلوس لانفيني، طالعه للفوق. اكزومبل، دونك الا جينا لهنايا، ها هي هذا لاكس اكس وهذا لاكس اف دو اكس. مزيان، غنفترضوا ان الفونكسيون ديالنا مالها طالعه للفوق، يعني دايره اكزومبل بحال هكا. مزيان، وجايه حتى للجي، دونك طالعه حتى هنايا هكا صافي. الوغ نحددو، ها هي هادي هي اكس زيرو، يعني في اكس زيرو لا فونكسيون ديالنا مالها طالعه للفوق. مزيان، يعني ماشيه للبلوس لانفيني، ماشيه لاش بلوس لانفيني. سي تري بيان. نفس التعريف، شوف معايا اشنو عندنا هنايا. عندنا هنايا اكزومبل، هذه هي المسافه، دلتا، وهذه هي دلتا صافي. يعني اش اون سوبوزون واحد دلتا، واحد المسافه دلتا صغيره بزاف ولكنها بوزيتيف. دونك الا كانت المسافه راه خاصها تكون بوزيتيف، داكشي علاش كنديرو ستريكتومون بوزيتيف، يعني انها كتكون القيمه ديالها صغيره. مزيان، الوغ الا كانت اكس طون فيغ اكس زيرو، الا كانت اكس كتقترب من اكس زيرو دونك كتقتربها من اليمين ومن اليسار، هذا كيعني ان اكس ناقص اكس زيرو مالو اصغر من دلتا صافي. علاش؟ لان حنا قلنا ان هذا صغير، هادشي راه شرحناه في البارتي الاولى. مزيان، دابا شوف معايا لو بوين هنايا. دونك حنايا في هاد لو بوين حيت كنديرو الاسقاط اكزومبل غتعطينا ها هي
شكون اللي كبيره ا ولا الفونكسيون؟ الفونكسيون ديالنا راه طالعه فوق ا، دونك لا فونكسيون كبر من ا. الا زدنا اقتربنا شويه غتولي ا هنايا. شكون اللي كبيره؟ لا فونكسيون لا ا، ديما لا فونكسيون كبيره عليها، لان لا فونكسيون ماشي هي بلوس لانفيني، ديما لا فونكسيون كبيره عليها. كل ما اقتربنا كتكون لا فونكسيون كبيره على ا. صافي. دونك من هنا كنستنتجوا انه يعني كاينه واحد ا بوغ توت واحد ا، كما كانت هاد ا المهم انها تكون بوزيتيف واخا تكون كبيره بزاف، فانها كيتحقق واحد الشرط انها ديما كتكون اف دو اكس كبر من ا. ديما كتكون اف دو اكس كبر من ا. ومن هنا نستنتجوا الديفينيسيون ديالنا انه بوغ توت شكون هما سوبوزون شنو افترضنا ا و ايبسيلون هما اللي غادي نبداو بهم. بوغ توت ا بوزيتيف il existe يوجد واحد دلتا ابسيلون دلتا عفوا، واحد دلتا موجب بوغ توت كيما العاده اكس هذا كينتمي لنا الدومين ديفينيسيون ديالنا، ولا اكس كينتمي لنا الفوازيناج دو اكس على حساب الكود ديالك اكس بوغ توت كيما كانت هاد اكس هادي كتنتمي لنا المجال اي، ولكن من الاحسن ديك طونفير يعني اكس طونفير. المهم ان بوغ توت اكس كتنتمي لاي حسب التعريف اللي كتبان هنايا، فان القيمه المطلقه ديال اكس ناقص اكس زيرو ها هي اصغر من ايبسيلون من دلتا عفوا من دلتا. الا تحققت هذا اش كيعني انه اف دو اكس مالها كبر من ا، اللي ا قلنا انها بوزيتيف، دونك هذا كي امبليك ان اف دو اكس اكبر قطعا من ا. سي تري بيان. دونك هذا هو الديفينيسيون ديالنا كما كتشوفوا هنا. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا الديفينيسيون ديالنا. نكملوا الكور ديالنا. الوغ نشوفوا دابا لا ليميت ديال اكس حيت كتمشي لموال لانفيني، نفس الفكره. صافي. دونك موال لانفيني يعني انها نازله لتحت، افترضها انت نازله لتحت ياك، يعني كاين واحد اكس موجب واحد ا موجب. الا كان موجب يعني الا درنا هنايا نديرو موان ا باش الا بغينا الاحداثيات ديال لتحت نجيو نديروها هنايا باش تفهموا. دونك دابا هنايا نفترضوا ان لا فونكسيون ديالنا طونفير موان لانفيني. الا كانت طونفير موان لانفيني نقولوا اكزامبل دايره بحال هكا طونفير موان لانفيني، ها هي صافي طونفير موان لانفيني. يعني ان حنا شنو قلنا هنا؟ كاين واحد ا بوزيتيف. يعني اش؟ يعني الا جينا نقولوا حنايا الاسقاط ديال هذا الطقطق غادي يكون هنا هو ا، هذا هو موان ا ماشي ا، موان ا لان هاد البارتي من زيرو لهنا راه نيجاتيف، وحنا افترضنا في الاول ان ا بوزيتيف يعني موان ا. صافي. يعني ان كل ما واخا تحدد ها هي موان ا، فاين كنلقاو ديما الفونكسيون مالها صغر من موان ا، اصغر من موان ا، لان نازل تحت اصغر من موان ا. كل ما قربتي كل ما لقيتي ان لا فونكسيون ديالنا صغر من موان ا. صافي. يعني ان بوغ توت واحد ا بوزيتيف فان لا فونكسيون ديالنا ديما كتكون صغيره مناش من ناقص ا، من ناقص ا. صافي. داكشي اللي عندنا نفس التعريف بوغ توت ايبسيلون ا اكبر من زيرو الى اكزيست اكسيتيرا، فان اف دو اكس مالا صغر من ناقص ا. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي سي سامبلومون يكفي فهم الاولى جوج راه ساهله. الوغ نمحيو ونشرحوا الاخر. الوغ شنو بقى لنا هادي دونك لا ليميت دونك ليميت ديال اكس طونفير بلوس لانفيني ديال اف دو اكس كتساوي لنا ال. اش كيعني هذا؟ نرسموها. يعني ان حيت كتكون اكس ماشيه لبلوس لانفيني فانها كتكون بحال قلتي كونفيرجونت. وهاد الحاله هادي بحال ديك الحاله اللي شفنا في لي سويت ها هي الحاله بحال الحاله ديال لي سويت. الناس اللي شافوا البارتي ديال لي سويت راه غادي يفهموا هادي في ساهل لانها ساهله. دونك غنفترضوا هذه هي ال. لا فونكسيون اكزامبل دايره بحال هكا، جايه اكزامبل بحال هكا وجايه بحال هكا، نصغروا نديروا غير هكا، وجايه بحال هنايا طالعه. ولكن حيت كتوصل اكزامبل هاد ال فواحد الفتره كتولي ماشي اكزامبل نيشان، يعني تبسيط وصف كتكون ماشيه نيشان. يعني حيت كنديروا ولكن مناش مشات نيشان، ماشي من هنا في واحد البلاصه
نسميوها بي، هاد لو بوين نسميوها بي، يعني حيت كتكون اكس كثر من بي، دونك هاد الداله هادي الا حسبتي ليميت في بلوس لانفيني، حنا ماشي لبلوس لانفيني، شحال تعطيك هاد القيمه لان الفونكسيون مالا ماشي بحال قلتي كونفيرجونت، يعني ماشي كونستانت مع هادي، مع هاد ال هادي فهاد الفتره من بي للفوق كتكون كونستانت صافي مزيان. دونك اشنو عندنا هنايا، حيت كتكون اكس كبر من بي، حيت كتكون اكس كبر من بي، يعني ديما الاسقاط كيكون في ال كيلكونط هاد اكس هادي. دونك داكشي علاش التعريف ديالنا اشنو كيقولك، كيقولك بوغ توت واحد الابسيلون. دونك هنايا كما كتشوفوا ان من بي الفوق، فان حيت كنديروا اسقاط كنلقاو هنايا هاد المسافه هادي محصوره ما بين واحد الابسيلون صغيره، واحد القيمه صغيره بزاف، يعني حيت كنديروا اسقاط ديما كنلقاوها ما بين هاد القيم الصغار، هادي هي ليبسيلون مزيان. فان بوغ توت واحد الابسيلون بوزيتيف ياك، الوغ فإل اكزيست يوجد واحد العنصر بي هو هذا ياك، مالو موجب ضروري موجب، حيث انه كيحقق لنا واحد الحاجه ان بوغ توت اكس ابارتيان ا اي، حيث ان اكس مالو قلنا اكبر من بي، خاصو يكون اكس اكبر من بي. هذا كيعني ان حيت كتكون اكس كبر من بي، هذيك يعني ان مالو، يعني ان اف دو اكس كتقترب لاش طونفيغ ال، يعني اف دو اكس ناقص ال قراب بزاف، يعني نقولوا انها تقريبا صغيره بزاف، يعني كنقولوا صغيره من هاد الابسيلون اللي افترضنا حنايا اللي كتساوي 0.005، يعني ان اف دو اكس ناقص ال فانها اصغر من ابسيلون، سي سامبلومون صافي. هنا شكون اللي كيحددها، ولكن في واحد ال اكزيست، واحد البيضه كتكون بحال هكا، ولكن في واحد البارتي كتكون كتمشي ديريكتوم صافي، كتكون كونستونت، يعني بحال قلتي كونفيرج. هادشي شفناه في لي سويت راه لا ميم شوز، لان لي سويت الا بقيتو عاقلين اكس طونفيغ بلوس لانفيني وكتساوي لنا ال، دونك راه نفس التعريف مزيان. بالنسبه لموان لانفيني نفس التعريف، غير هنايا كيبقى كيما العاده، غير هادي كنبدلوها ياك، كتولي لنا اكس كما شفنا في هذه الحاله، كتولي لنا اكس اكبر من اكس اصغر من ناقص بي صافي، اكس اصغر من ناقص بي في الحاله الا مشات من هذا الموان لانفيني مزيان. الا كنا هنا موان لانفيني ما درتهاش معليش، ها نتوما نفس التعريف اللي كتكون هنايا اكس اصغر من موان لانفيني مزيان. غنمحيو نحيو هادشي ونكملو. دونك اخر ديفينيسيون، دونك حيت كتكون ماشيه لبلوس لانفيني راه باينه، دونك لا فونكسيون ديالنا كتكون ديما اكبر من ا صافي، يعني ان اكزومبل دابا لا فونكسيون ديالنا التعريف التالي بسيط بزاف. الوغ نقولوا ان الفونكسيون ديالنا دايره بحال هكا ياك، ولكن ماشي هكا وهكا، ولكن في واحد البارتي مالها طلعات صافي، طلعات لبلوس لانفيني، مشات لبلوس لانفيني، مناش ماشيه من هنا وهي طالعه لبلوس لانفيني. دونك من هنا ليه اشنو كنلقاو نديرو بحال هكا باش نفهمو، دونك هكا وماشي هكا بلوس لانفيني. دونك من هاد البارتي هادي اكزومبل هكا، هادي هي بيتا صافي. دونك حيت كيكون عندنا اكس كبر من بيتا، اكس كبر من بيتا، فانك تلقى لا فونكسيون ديالك ديما ماشيه للانفيني. دونك حيت كتجي الاحداثيات، دونك هنا احداثيات بحال هادي هي ا، ديما كتلقى لا فونكسيون ديالك كبر من ا. جيتي لهنايا كتلقى ديما ان لا فونكسيون ديالك مازال كبر من ا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك التعريف بسيط ديال هادي، حيث غير هنايا راه تقدر الفونكسيون ديالنا ما تكونش نيشان ماشيه للبلوس لانفيني، لا كتكون حتى لواحد الفتره بي، نقولوا ان هذه هي بي اكزيست واحد بي، هذه هي بي. دونك هاد بي، ولكن اكس حيت كتكون كثر من بي ديما كيتحقق هاد لوكا هادي ان لا فونكسيون ديما كبر من ا، حيت كدير كبر من ا كبر من ا كبر من ا، دونك لا فونكسيون ديالنا ديما كبر من ا. دونك هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نتمنى انكم فهمتوها مزيان. نتلاقاو ان شاء الله في التكمله ديال لا فونكسيون ريال دو اون فاريابل ريال ان شاء الله.